السلام عليكم، كراكم دايرين؟ لاباس خويا؟ السياسة هذه هي السياسة في الجزائر، معارضة البايبال اغتنموا الفرصة، كلاو قاع، عمروا الحسابات تاعهم بالأورو بصور المعتقلين، واليوم راهم لاحقينها تيك توك باش تعرفوا بلي في الجزائر ما كان مستحيل يكون كاين تغيير مادام الشعب يقدر، مادام الشعب راه يتبع، شعب عاطفي. الشعب الجزائري، المجتمع الجزائري مجتمع عاطفي، يستعمل العاطفة بزاف في الأمور، يعني ما يقدرش يبدل النظام، ما يقدرش يبدل النظام ولا يخرج من الحالة اللي راه فيها. صعب، صعيبة. من 1960 نفس النظام ونفس العقلية ونفس البنية التحتية، ويجي الوالي يسبغ الشجور والتراب، يعاود يجي الوالي الثاني يسبغ الشجور والتراب، لا تنمية لا هادي لا والو. و الطبقة المثقفة، الناس اللي داين ديبلومات، راضيين بالانام وراضيين بناديك الخلصة تاع الدل، 23 سنة قراية، تخرج من الجامعة ومن بعد يدي منحة البطالة مليون. وهذه منحة البطالة ماشي يقعد بيها عام ويعاود يولي يخدم، هذه كاين اللي راه بطالة يعطيو لك ديك المنحة تاع البطالة وتقعد بيها 5 سنين، 6، 7 سنين، كاين اللي قعد بيها حياته حتى مات. يعني كي دابا ماشي ما كاش مناصب الشغل، كاين مناصب الشغل، الشركات كاينين، كاين حتى الشركات الأجنبية في الجزائر، بصح اللي من يدخلوا الوعي ما كانش في الجزائر، الشعب غير واعي، الشعب لن يستقل.